وائل محيرسي بكل تواضع معناها عملت جيستيون ايكونومي، ومن جيستيون ايكونومي من بعد كنت ديما مغروم، وهذا جراس ما مير ما سور اللي هما معناها في الدومين دي كوتوريير، اختي الكبيره بروف دو كوتور، كنت نعاونهم في مغروم بالتصوير، وكنت نعاونها في البرودري، بشويه بشويه تشبعت وقعدت نشوف وتغرمت بالحكايه. دونك مشيت قريت في مدرسه، والمدرسه هذيك من بعد بعثوني لبرا، عملت ستاج بتاعي ولقيت روحي بارمي معناها عندي 4 بروف بيداغوج وقتها. في الوقت هذاك المدرسه معناها اللي شريها عمل مشروع انه يحضروا اساتذه بيداغوجيين اللي هما يعملوا برامج، وهما خدمت غاديكا يوم ميم طون. وقت اللي عملت معناها لاسيستانا وكل شيء ما قعدتش واقف، ودخلت خدمت، عملت ستاجي مع جون بول غوتيي، عملت ستاجي مع دوتر كرياتور باش نشوف الواحد، او بوان كو جيت مدام ميشيل اللي هي كانت في المدرسه هذيا السوتريت يعني تقري المولاج في الواحد، شافتني كيفاش تغرمت بيا، الما اوفير اون فورماسيون في السانديكال دو مولاج دو باري. ومن غاديكا انطلقت الحكايه، ومن بعد رجعت لتونس ودرست في المدرسه اللي بعثتني، ومن بعد مشيت قريت في الفاك نتاع ايزاس 3 ليتاتيك، ومن بعد خرجت، ومن بعد رجعت، ومن بعد قلت توا حان الوقت ان نعملوا مشروع اسمه جون كرياتور. وهذا هو برشا ما يفهموش الفرق ما بين جون كرياتور وستيليست موديليست. ستيليست موديليست هو اللي يخدم تحت الجون كرياتور اللي هو يخلق القالب، وهذاك علاش في تونس عندنا افكار في التيم، مي سوف كو ما عندناش قوالب. اش معناها القالب؟ القالب هو لا كاراباس، يعني لا كاراباس هي اول ايدونتيتي اللي تعطي انديريكتومون لا مورفولوجي وتعطيها شخصيه، خاطر القالب هو شخصيه الانسان. نعطي ان اكزومبل نبسطو شويه. بار اكزومبل وقت نلبسوا فيست شانيل نحسوا المراه انها متروجله، عندها شخصيه تتحرك اكسيتيرا، معناها دو تيل فاسون تقعد جلامور في حد ذاتها، مي عندها شخصيه انها تتحرك واكتيف وكل شيء. كي ناخذوا نفس الفيست بار اكزومبل كحله ما فيها حتى شيء، مي ديور تولي تعطي صبغه انها اون فام بلوس فيمينين، عندها شخصيه اكثر عائليه، ولا اكثر مراه اقل تحرك واقل اكتيفيتي. يعني هذا جوست ان انديكاتور ما بين جوج شخصيات اترافي القلب. هذا اللي ناقصنا في تونس، مع احترامي فما اجتهادات وفما برشا حاجات، لكن لا ماجوريتي نتاع اللي قاعدين ويجتهدوا ربي يعينهم الكل ما يعرفوش معناها نخدموا القالب. يعني كان نعطيكم فكره بور مسيو تو الموند، كان نحيو الطريزه الموجوده في الفيترين ونحيو كل شيء، نلقاو نفس الباتروناج قاعد يتعاود، يا فوطه بلوزه يا حاجه. لكن مش معناها اني ضد الفوطه والبلوزه، عندها ناس وعندها كل شيء، لكن ما عندناش القالب اللي باش يعمل الشخصيه. يعني ما نبدلش، يعني كلنا قعدنا نبدلوا كان في المظهر الطريزه، لكن الشكل باش نكون به الشخصيه نتاع المراه مازلنا ما طورناش. وهذا هو ليدونتيتي كي نحكي انا، كي نقولوا باش نخدموا على الاركيتكتور في الفيتمون، يعني كيفاش باش نعطيو شخصيات، وكل اتيديون وكل جين كرياتور يحاول انه من بالطريقه اللي يخدم بها يعطي شخصيه في الفيتمون. ومن بعد ندخلوا في مرحله نقولوا نحن دوني اون توش دو برودري، يعني فيها صبغه فنيه، يعني باش تقول نحن في 2017 ولا 2016 ولا 2015. والفكره الثانيه باش تعطي ليدونتيتي اللي يحب يوصلها. يعني كما نقولوا نحن دار ماهيش مبيضه ماهيش حد شيء، يا نعملوا لها فايونس تونسي يا نعملوا لها فايونس تركي ولا اللي هو اكسيتيرا. دونك هذا هو الفرق. من قبل الفايونس وقبل كل شيء فما لا ستركتور دو لا ميزون كاري روند اكسيتيرا، وهذاك يدخل على شخصية العائلة. انتم تشوفوا داير وقع الاختيار على دار عربي في فيلاج دو سيدي بوسعيد، وهذا سيتي ان غيف. اول حاجة الفكرة هي بازي على الكونسيبسيون كما نحكي بكري، انه الدار العربي كي تشوفها من برا باب اللي فيه ديكود وحيد، لكن ما تعرفش ماما من داخل. كي تدخل تلقى شخصية من داخل كوم لابيرانت انديريكتومون، يعني ديريكتومون تلقى انه شخصيه تمشي وتتغذى وتكبر. بالنسبه لنا الديزاين والفيتمون سي كوم سا، يعني ساعات يبدا سامبل يظهر، مي كي تحل من داخل تلقى الفينيسيون والنظافه والرتابه. هذا اللي نحاولوا اوسي نقريوه لولادنا باش نوصلوا للعالميه باليدي هذيا. يعني خير من اللي يبدا مبهرج من برا مي من داخل ما فيش فينيسيون اديكوات. هذيك لا فالور هيومان وهذيك فالور الشخصيه. ثاني حاجه الفكره الاخرى، وهذايا الغيف اترافير لاسوسياسيون، وعندنا ان بروجي اللي قاعدين نحضروا فيه ان شاء الله. سا ان سكوب حاجه على الانترناسيونال، ان كونكور نقف غادي حتى لين يطلع للواحد. دايور نحضروا فيه مع مدام درة ميلاد
اللي هو ان بروجي كوم ان كونكور باش يمثل البحر الابيض المتوسط. نقف لهنا ومن بعد تو نحكيو عليه في الابان. بدينا نخدموا فيه بشويه بشويه وقت اللي نوصلوا باش نخرجوه للعلن. وهذا لو رول دو لاسوسياسيون جون كرياتور سون فرونتيير ان شاء الله، اللي قاعده تعمل في خيوطها مع دي اسوسياسيون لبرا، كيما قاعده توا تربط في خيوطها مع لاسوسياسيون دو بيير برجي دو اف سان لوران ودوتر معناها كيما دي غون كوتوري، كيما توا قاعدين نتصلوا بكريستيان لاكروا اترافير دي جون اللي يمثلونا غاديكا في باريس. وان شاء الله نوصلوا معناها الحاجات. لو مومون اللي طون كيما نقول انا اللي تونس بحكم حتى بعد الثوره والواحد مي فما دي كوتي بوزيتيف اللي هي انفتحت اكثر، ولات نقولوا نحن ان سلوغان دو ماركتينغ ولا الويت، ونوريو زاده هذا جانب اخر اللي نجموا نوريو عندنا نحن بلاد تسامح، بلاد افكار، بلاد راحه. وهذه نربط بها بالفكره الاخرى اللي حبيت نقول انه الاكاديمي بلاصتها في الفيلاج دو سيدي بوسعيد بور روندر لوماج ا سيدي بوسعيد اللي هي اون بلو اي بلان، اللي كانت من قديم الزمان من لي زاني 60 مع مدام فيلا مع اف سان لوران اكسيتيرا، كانت تو لي شوتينغ يصيروا في الفيلاج دو سيدي بوسعيد. نحب نقول حاجه، الغاف نتاعنا ان شاء الله نكونوا احسن من ميكونوس. كي نقول ميكونوس معناها كي نقول لو فيلاج اللي سو ريسامبل، وتشوف معناها لو توريزم وقت اللي يجيو الناس يشوفوا دي بوتيك دو جون كرياتور، بوركوا با ننتقلوا لمرحله اخرى في بلاصه نقعدوا في الارتيزانا اللي هي ارتيزانا لقات مشكله انها ما انطلقتش للكرياتيفيتي انديريكتومون، ولا بارفوا ما نجمش نلوم، ما نجمش ونجم نعذر، ولا اللي هو ولات الصناعه الصينيه تدخل علينا، وهذا سي ان بو غراف. علاش ما توليش علاقه ما بين الجون كرياتور اللي يعمل التونسي ويكون تونسي وبتونسي، كما فايزه الماجري اللي هي صديقتنا اللي عملت لو بلوج نتاع بتونسي، et dans le sens pour sensibiliser. خاطر برشا عندنا دي جون توا يحبوا يكونوا ومفتخرين بالايدنتيتي نتاعهم. دونك notre rêve c'est de rendre le village de Sidi Bou un village de pèlerinage de mode et de créer des jeunes créateurs. وهكاك نعرفوا تولي احسن كي نعرفوا بالانسان التونسيه من تونس اقوى من اللي ان نصرفوا برشا فلوس ونمشي بالغادي.